السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكل متابعي القناة. حلقة جديدة عن أخبار الرياضة المصرية والعالمية. النادي الأهلي يفوز على طلائع الجيش 2-1 ويعتلي قمة الدوري المصري برصيد 12 نقطة. مارسيل كولر: أهدرنا الكثير من الفرص خلال المباراة ونعمل على ضرورة التركيز والهدوء في الشق الهجومي. الفريق تدارك الأخطاء التي حدثت في الشوط الأول واستطاع أن يعود بالنتيجة خلال الشوط الثاني ويحقق الفوز بالرغم من التسرع الذي كان عليه بعض اللاعبين. والنجاح بالنسبة لي هو تقليل نسبة استقبال الأهداف والتسجيل خلال المباراة وتحقيق الفوز، ولم نتأثر بفترة التوقف بقدر التأثر بعدد الإصابات داخل صفوف الفريق، ونعمل بشكل دائم على تجديد دوافع اللاعبين. ولا يوجد فريق يظل موسم كامل لا يدخل في مرماه أي هدف. نحن لا نلعب أمام أنفسنا ونواجه فرق تكون لها حلول خلال المباراة، وهذا يجب تقبله. قبل مواجهة الأهلي يوم الأربعاء المقبل، المدرب بابا فاسيليو يفتعل الأزمة ويبلغ إدارة غزل المحلة بأنه يريد الرحيل عن تدريب الفريق، بعدما تلقى المدرب اليوناني عروض من 3 أندية محلية وهم سموحة والإسماعيلي والمصري البورسعيدي، والعروض بمبالغ كبيرة جدا، وأقواهم المصري البورسعيدي ب50,000 دولار كراتب شهري للمدير الفني. مارسيل كولر: رفعت صوتي على لاعبي الأهلي بين الشوطين داخل غرف خلع الملابس في مباراة طلائع الجيش، ولكني سعيد أن اللاعبين تفهموا ما أريده. سيد عبد الحفيظ مدير الكرة بالأهلي: بالنسبة لملف كهربا هي أمور قانونية، لسنا طرفا في أزمة إيقافه، نتابع موقف اللاعب لأنه في الفريق ونتمنى حل الأمور في أقرب وقت ممكن. وبالنسبة للفريق هناك إمكانية لعمل تدعيمات قوية في يناير، كما أن لدينا مباريات قوية محليا في الدوري وكأس مصر ودوري أبطال أفريقيا في فبراير. لابد أن نمتلك قوام قوي وهيكل مميز للفريق. وأليو ديانج لاعب محترف ومنضبط، ولو وصل له أي عروض سيتم عرض الأمر على الجهاز الفني، وحال الموافقة سيتم إبلاغ إدارة النادي الأهلي. المدرب هو صاحب الرأي الأول والأخير في احتراف أي لاعب. ولا نعرف سبب تأخر القرعة الخاصة بدوري أبطال أفريقيا، وما وصل إلينا أنها ستقام يوم 12 ديسمبر الجاري. ولا ننشغل بالحديث عن العروض الشفوية، الكلام فيها سلبي على اللاعبين، لكن لو هناك عروض رسمية وصلت بأرقام جيدة أو في دوري محترم فإننا وقتها ننظر لمصلحة النادي واللاعبين. أحمد أبو عبلة طبيب النادي الأهلي: محمود متولي يشارك في التدريبات الجماعية بعد الاطمئنان على حالته الطبية وأداؤه لبرنامج تأهيلي خلال الفترة الماضية. وأيمن أشرف سيخضع لفحص طبي يوم الاثنين المقبل تحت إشراف الجهاز الطبي بالنادي الأهلي للاطمئنان على حالته قبل المشاركة في التدريبات الجماعية. محاضرة مطولة بالفيديو بين لاعبي الأهلي ومارسيل كولر المدير الفني اليوم قبل انطلاق التدريبات، وتدريبات استشفائية للاعبي الفريق الذين شاركوا في مباراة طلائع الجيش. كولر يمنح لاعبي الأهلي راحة غدا الأحد على أن يستأنف تدريباته يوم الاثنين المقبل لمواصلة تحضيراته لمباراة المحلة المقبلة. نادي المصري البورسعيدي يقيل مدربه إيهاب جلال لتغيبه عن التحقيق القانوني في مشاداته مع الجماهير عقب مباراة الزمالك، ويوكل قيادة الفريق للمدرب طارق سليمان بشكل مؤقت. قناة الزمالك تطالب بإقالة مارك كلاتنبرج وإعادة عصام عبد الفتاح لرئاسة لجنة الحكام في الموسم الجاري، لأنهم يروا أن الزمالك يتعرض لظلم تحكيمي في المباريات الأخيرة. ويطالبون مرتضى منصور بالتدخل في الفريق لأن فيريرا محتاج يعيد حساباته. المستشار القانوني لنادي الزمالك على قناة النادي: الزمالك أخذ الدوري قبل الماضي منحة. سامي قمصان عن مباراة طلائع الجيش: كانت عصيبة جدا، واجهنا فريقا مميز ومحمد يوسف يقدم أداء قوي. الأهم اليوم هو حصد ال3 نقاط والحفاظ على صدارة الدوري. لم نبدأ المباراة بشكل جيد ولكن استحوذنا بعد ذلك وسجلنا هدفين. ومارسيل كولر طلب اللاعبين بين الشوطين بالهدوء في الثلث الهجومي، واللاعبين كان عندهم إصرار على الفوز. وكريم فؤاد يقدم مباريات قوية ولعب في أكثر من مركز، يتمتع بمرونة تكتيكية، وبيرسي تاو وبرونو سافيو وأكرم توفيق أيضا يلعبون في أكثر من مركز، وهذا يساعد المدير الفني كثيرا على خلق حلول. فترة الراحة تؤثر على الفريق، ولكن الحمد لله أننا عدنا أقوى وحصدنا 3 نقاط لنتصدر الدوري، وكسرنا فكرة عدم الفوز على طلائع الجيش، وخاصة أننا لم نفز عليهم في 4 مباريات ماضية. عمرو أديب: خد المعلومة دي، رئيس نادي الزمالك مش طايق فيريرا وعايز يمشيه، وأمير مرتضى اللي ملجمه ومخليه بعيد عن الزمالك. بس فيريرا في حالة تكرار التعادل أو الخسارة هياخد استمارة. أنا في حياتي ما شفتش نادي بيعاني زي الزمالك حتى لو كسبان.
وبكده تكون انتهت أخبارنا. ادعم الفيديو بلايك، لو لسه ما اشتركتش في القناة اشترك عشان يوصلك كل أخبارنا الجديدة أول بأول. والسلام عليكم ورحمة الله.